السلام عليكم، اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في فيديو جديد و vlog جديد. وواخا التفاعل ناقص ما كاين مشكل، وكنديروا هاد الفيديوهات للناس اللي كيبغيونا وكنبغيوهم، ودائما كنبغيو نطلعوا عليهم بفيديوهات جداد. على بركة الله غادي نمشيو اليوم لواحد ال vide-grenier او brocante، كل واحد كي كيسميه، وهما السوق ديال البالي او الجوطيه باللهجة ديالنا. هادو الناس كيكونوا كيجمعوا الحوايج، كيجمعوا بحال كل مدينة كدير مرة ولا في العام ولا جوج مرات في العام، ولا كتخرج داكشي اللي عنده شي حاجة كيخويها، بحال كيخوي، بحال نقولوا حنا كيخوي الكراج ديالو. المهم كنلقاو الكتوبه بعدا رخاصين، كتشريهم ب dix euros الواحد. خديت بحال مثلا هذا غادي خديته ب 1 اورو، بحال واحد ال série خديت لولدي dix euros الواحد، هنايا خديت له 3 ب dix euros، يعني affaire زعما مزيان. كاينين بزاف ما يدار، كاين الحوايج، كاين المجوهرات، كاين السوايع، كاين الكسوة، كاين اللعاب. المهم اغلبية حنا كنبغيو نبروفيتيو باش ناخذوا اللعاب للوليدات، ولا كانت هكذا شي حاجة ديال الاواني ديال الدار، حيت شي مرات كتلقاي شي حاجة نتاع la marque. خديت واحد la saladière كدير واحد la saladière نتاع الطاوس الحر كدير 30 اورو، قلبت عليها في جوجل وانا خديتها ب 1 اورو مثلا. عطيتكم مثال، بحال مثلا شي حوايج ديال الكريستال كيكونوا بحال هذوك ديال les bougies ديال الكريستال كيديروا شي 15 اورو الوحدة، بحال خديتهم ب 2 اورو الوحدة، يعني كتاخدي هكذا هميزات. بحال خديت بحال الكورميطه ديال النقره خديتها ب 2 اورو، يعني كتلقاي هميزات. وكاينين الذهب، كاين البنات اللي خداو الذهب، كاين المهم كتلقى مادة فيه، وكثر الا مشيتي الصباح بكري. المهم خديت اغلبية خديت بعدا اليوم الكتوبه واللعاب للوليدات، وباقيين كندورو. المهم انتم معايا ودوروا معايا وشوفوا الفيديوهات كاملين ان شاء الله ديال القناة، راه كنحاول ندير لكم داكشي متنوع. ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. في الفيديو الجاي غادي ندير لكم اطباق ديال الحوت ان شاء الله. هنايا شوفوا هذا ال manteau كان ديال مانغو، هذا كان داير له 30 اورو، وكان هذا ديال زاغا. المهم كانوا جداد يعني ما مستعملينش، وهذا ما كان. مهم انتم معايا وغادي تشوفوا الفيديو، غادي يعجبكم هذا الشيء وهاد الاثمنه رخاص. وهاد les plateau يات كانوا دايرين لهم ب 1 euro، ça va زوينة هميزه. المهم بقاو مع الفيديو ان شاء الله، كل خطره كنقول لكم بقاو مع الفيديو وغادي يعجبكم ان شاء الله، وان شاء الله تستافدوا وتبقاو تفكروا هكذا، تمشيو مرة les vide-greniers راه كيكونوا فيهم ليه ميزات، ماشي ضروري الحوايج ولا الكسوة ولا المهم هكا اللعاب ديال الدراري كيكونوا غاليين في ال magasin كتاخذهم هنايا ب moitié prix. ايوا مهم ما نطولش عليكم، خليكم مع الفيديو وان شاء الله يعجبكم. هاد المدينة زوينة اللي مشينا لها، اصلا مدينة كما كنقولوا تقريبا فيها غير الفيلات، فيها غير التشاليات، يعني حتى الحوايج موجودين فيها، الحوايج ديال نقيين زعما. المهم عجبني هذا ال vide-grenier الصراحة، حمقني على داكشي، حاولت بغيت نصور معكم. اللي بغيت نقول لكم راه كيكونوا حتى ديال ال matériel ديال bricolage وداكشي، ال rideau يات كانوا عاوتاني على الالوان والاشكال، الكتب كانوا بزاف الناس اللي مهتمين بالكتب. المهم انتم غادي تشوفوا كلشي على عينيكم، خليكم مع الفيديو، ما تبخلوش عليا بواحد ال j'aime.